أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى ربها إلى ربها إلى ربها ناظرة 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 ووجوه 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 يومئذ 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 باسرة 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 تظن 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 أن يفعل أن يفعل أن يفعل بها فاقرة بها فاقرة بها فاقرة كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ التراقي وقيل من راق وقيل من راق وقيل من راق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى ربها إلى ربها إلى ربها ناظرة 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 ووجوه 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 يومئذ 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 باسرة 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 تظن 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 أن يفعل أن يفعل أن يفعل بها فاقرة بها فاقرة بها فاقرة كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ التراقي وقيل من راق وقيل من راق وقيل من راق
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى ربها إلى ربها إلى ربها ناظرة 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 ووجوه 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 يومئذ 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 باسرة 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 تظن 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 أن يفعل أن يفعل أن يفعل بها فاقرة بها فاقرة بها فاقرة كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ التراقي التراقي وقيل من راق وقيل من راق وقيل من راق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى ربها إلى ربها إلى ربها ناظرة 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 ووجوه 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 يومئذ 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 باسرة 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 تظن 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 أن يفعل أن يفعل أن يفعل بها فاقرة بها فاقرة بها فاقرة كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ التراقي التراقي وقيل من راق وقيل من راق وقيل من راق
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى ربها إلى ربها إلى ربها ناظرة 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 ووجوه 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 يومئذ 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 باسرة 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 تظن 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 أن يفعل أن يفعل أن يفعل بها فاقرة بها فاقرة بها فاقرة كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ كلا إذا بلغ التراقي التراقي وقيل من راق وقيل من راق وقيل من راق